روحوا شوفوا part 1 عن عالم الديناصورات، ونحن هون ب part 2 رح نستكشف سوا شو بالجوانا. ليه بعدك ناطر؟ يلا يلا. هيك كانت. ما كانوا يلبسوا زارا، مانجو، واتش اند ام. كانوا يلبسوا جلد الحيوانات. وهيك هن كانوا يصطادوا الحيوانات. يا حبيبي يا حبيبي. انت يا حبيبي يا حبيبي. يا حبيبي. أشوف طزوزة. شو لقيتوا هون؟ شو في؟ لقينا هون في غزالة. حدا ما تخاف. ما تنسوا تشوفوا part 1 و part 2، اعملوا لنا follow.